بابا. نعم يا بابا. رفقاتي بيضحكوا علينا، بدي على المدرسة. يعني بيضحكوا عليك يا بابا؟ لأنه ما حتى على مدرسة جديدة. عندك اغراض قديمة بكفوا، ليش بدك تدفعيني حق جديد يعني؟ أنا من حقي شيب. لا ما في، روحي انت وحقك، روحي قولي لامك ما بدي اجيب لك. ماما بابا ما بيخليني جيب أغراض المدرسة. ليش يا ماما بابا ما عم يخليك تجيب اغراض المدرسة؟ ما بعرف ليش. عندي خطة كتير قوية، تعي خبرك اياها. شوفوا يا بنات، الخطة بتقول انه نشرب بابا ينسون. شو يعني ينسون؟ يعني هذا شيء مثل الشاي بس بيخليه ينعس. إيه؟ Okay؟ Okay. بنشرب بابا ينسون، بيقوم شو بيصير فيه؟ بينعس وبينام، ولما ينام بروح انا وياكي على اكبر مكتبة بكل تركيا لتشتري كل شيء بدك اياه. جودي and كايا family. صباح الخير جودي، كايا ونايا. صباح النور. كيفنا اليوم؟ ماشي حالنا. جاهزين لفيديو اليوم؟ ايه. مثل ما سمعتوا يا حلوين، اليوم بدنا نهرب من بابا لنروح نجهز تجهيزات المدرسة باللون الوردي، باللون ال pink يعني، okay؟ Okay. يلا جاهزين ننزل ننيم بابا أول خطوة؟ ايه. يلا تعالوا. خلص اليانسون يا دودي، هلا حنسكب لبابا وبتروحي انت بتعطيه، okay؟ يلا روحي. بابا اعمل هالياسيون. لا يا بابا عم بشرب قهوة، شكرا يا عمري. الياسيون اطيب من القهوة. طيب ماشي يا قلبي، اشرب ينسون، تكرم عيني. والله طيب يا بنتي، حلو حلو، طيب طيب، thank you. ما يقلك. شو صار لي يا دودي؟ بابا ما بعرف شو صار لي. بابا نام، تأكدي يا جودي انه نام، علي له ايده، عليها اكثر اكثر اكثر. ايه نايم. تعالوا بهالمناسبة نعمل نورسان family هو ونايم. نورسان family، حب، شغف، طاقة إيجابية. نورسان family، وصلنا على أكبر مكتبة بتركيا، شوفوا قديش فيها أغراض. Wow، من وين بدنا نبلش؟ محتارين. ماما خلينا نبلش أول شي بالشنطة. لا يا جودي، خلي الشنطة آخر شي، أول شي بنجيب القرطاسية. Wow، شوفوا هالكتب شو حلوين، وشوفيهم ألوان وأشكال. كايا عجبك هيدا الكتاب؟ إيه والله معك حق، حلو كتير. ليكي شوفي عليه نجوم حلوين ومميزين، بدك إياه؟ خدي. Wow، شوفوا قرطاسية الصبيان شو حلوة، بس نحن بدنا pink. ليكو شوفي سلايم كل الأنواع. ماما بدي سلايم. كايا حنغرق بالبيت من السلايم، قد ما بتشتري سلايم. امشي. شوفوا هيدا القلم شو حلو، هيدا بس مبريه بصير يكتب، هلا ما بيكتب. وهيدا الدفتر حلو، ليكو شو في اشياء حلوة. ليكي يا جودي هيدول الاقلام شو حلوين وفيهم لون pink، يعني فينا ناخدهم. بدك اياهم؟ ايه ماما ايه بدي اياهم. يلا دودي شوفي هون في هيدي بقلبها قلم ومحاية وشي كمان ما بعرف شو هو. وشوفوا هالبراية شو حلوة، شو اسمها البراية ببلدكم؟ شوفوا فيها عيون اثنين، وحدة كبيرة وحدة صغيرة، لنبري القلم الكبير والقلم الصغير. Wow حلوة. ولقيت هولي بس ما عرفت شو هن، بس كتير حلوين، شكلهم كتير مميز. اللي بيعرف شو هن يكتبوا لي بالكومنتات. ليكو في ice cream و elephant وقصص. ووصلنا على القسم اللي كلنا بنحبه، قسم اقلام التلوين. انا كنت انا وصغيرة كتير انبسط بهيدا القسم، بس صار في كتير اشكال والوان منهم وما عرفت شو هن. ليكو هي علبة وهي علبة تانية بس غير شكل، وفي تلوين قلم وفي تلوين شمع وفي تلوين مي وفي بنتير وفي كتير اشياء حلوة. انا كتير بحبه لهالقسم، بس قلت لها لدودي شو عم تاخدي yellow؟ خدي ال red لانه ال red قريب على ال pink بس ال yellow كتير بعيد. فدودي قالت لي لا يا ماما بدي هيدي الكبيرة، قلت لها لا بدك تاخدي ال red، يعني بدك تاخدي ال red. واكيد انا عيتها ماما واخدت ال red. المهم شوفوا شو لقينا يا حلوين، لقينا stand كامل لونه pink، كل شيء خاصة بالباربي. هيدا ال mask حقه $20، تخيلوا حطه 10 دقايق وزته. والله حسن بيعملنا mask انا وجودي وكايا اذا جبناه. ليكو كايا شو لاقي، دفتر عليه اشياء وبدها تلزق اشياء عليه، يمكن ما بعرف، اللي بيعرف يكتب لي بالكومنتات شو بيعملوا فيه لهيدا الدفتر. نورسان family شوفوا كايا شو اختارت، هالدفتر شو حلو، عليه صور لباربي شالحه وهي بتختار لهم outfit وبتصير تلبسهم وتنسق لهم outfit كتير حلوين، كتير حبته. وقالت لي ماما please بدي اياه، قلت لها okay خديه. وهون دودي بلشت تنقي دفتر. دفتر، لقينا هيدا الدفتر اللي بنعلق له هول اللي مثل اللي على ال Crocs. فقالت لي ماما please بدي اياه، قلت لها okay خديه. ليكو شو في اقلام كل الاشكال وكل الالوان، wow اول مرة بشوف هالقد كمية اقلام بحياتي كلها. وبصراحة كثير احترنا شو بدنا نجيب اقلام، بس قلت لها لدودي انت بال school بعدك صغيرة ما حتستعملي البيكات، حتستعملي اقلام الرصاص. فقعدت تنقي اقلام رصاص لون pink، وكايا عجبها هيدا الدبدوب، قلت لها يي اتركيه حينكسر، حيوقع من ايدك وينكسر. دودي اختارت هول الاقلام واخذناهم لانه لونهم pink كثير حلوين. ليكو هالكتب، مين بيقرا كل هالكتب؟ شو في كتب؟ wow هيدا ال stand شو حلو، بقلبه اشياء بس ما عرفت ولا شيء منهم. لما كنت صغيرة ما كان في من كل هالقصص، يعني ما بعرف لشو بيستعملون، اللي بيعرف لشو بيستعملون يخبروني بالكومنتات كمان. ليكو شو لقيت، قلم مثل علبة الكريم له فتحتين ميلتين بيفتح. فقلت لها لدودي wow شو حلو، شو رايك نجيب منه لون pink؟ قالت لي ايه. فقررنا ناخذ واحد لون pink كتير حلو ومميز. ليكو كيف شكله، شكله غريب كتير. وهيدا قلم رصاص، ليكو شو حلو، عليه دبدوب من فوق، بنصير نكبس وبيصير ينزل القلم الرصاص لتحت. قلت لها لدودي خدي هيدا ال pink، وكايا انت كمان فيكي تاخديه يا مامي، خدي هيدا الفوشيا. ليكي شو حلو، wow عن جد كتير cute. وهلا وصلنا على قسم الدفاتر، في كل انواع الدفاتر، الكبير والصغير والوسط وكل الالوان، الاصفر والزهر والاحمر والاخضر. قلت لها لدودي ليكي بس بدنا نشتري لون pink، يلا فتشي يا دودي على واحد باربي. انا لقيت لك واحد يا دودي، ليكي هاي الدفتر شو حلو، في عليه باربي وبقلبه قفل وبقلبه مفتاح وليكي الخطوط وبقلبه على كل صفحة مرسوم باربي. بدك اياه يا دودي؟ قالت لي okay ماما بدي اياه، اعطيني اياه. بما انه جودي صارت عم تكبر وبدها تتعلم تكتب الاحرف والارقام، فبدنا دفتر تعرف تكتب بينات السطور، عرفتوا اي دفتر اللي بنعوزه بال school. فلقينا هيدا الدفتر في كتير اشياء حلوة بقلبه، صفحاته كتير حلوة، وليكو كيف فيها تكتبهم، هن معلمينا كيف. فقلت لها يا دودي لازم نجيبه. قعدنا نفتش على دفتر لون pink بس للاسف ما لقينا، فقلت لها خلص خدي blue. وهون لقينا احرف بتتلزق على الدفتر، فقالت لي ماما ماما بدي اشتري منهم لحتى اصير لزقهم على الدفتر واكتب مثلهم. قلت لها okay اذا رح تتعلمي من وراهم جيبيهم. فقالت لي okay. قام قالت لي كيكي ماما وانا كمان بدي اتعلم مثلها. قلت لها okay يا كايا خلص خدي وحده الك. وقد ما كيكي كانت مبسوطة انها عم تشتري اغراض مع دودي مثل دودي، وقعت الدنيا كيكي. يا مين بده يضبهم؟ بسرعة يا بنات بسرعة ساعدوني لحتى نضبهم بدأ قبل ما حدا يشوفنا. دودي دودي ضبي اللي عندك وانا حضب اللي حدي بسرعة قبل ما حدا يشوفنا. كيكي بدي كسرك انت وقعتيهم خربتي الدنيا. واخيرا من بعد ما جبنا كل هالاغراض لحتى جابوا لنا السلة، كان صار لنا ساعة قايلين لهم بدنا السلة وهلا لجابوها. هلا شو بدنا نجيب يا بنات؟ يلا امشوا امشوا نفتش شو بدنا نجيب. ماما انا برايي خلص صار وقت الشنطة. طيب يا ماما اذا بدك الشنطة يلا روحي على الشنطة. كايا كثير متحمسة كانه هي رايحة تشتري شنطه. يا كيكي انت بعدك ما بلشتي school، هي دودي بس بلشت school. ليكو شو في شنطه هدول للي كثير كبار. ودودي قررت تجيب باربي، قلت لها لا يا ماما هديك السنة جبنا باربي، هالسنة بدنا نجيب شيء ثاني. قالت لي okay يا ماما. شوفوا هالشنطات شو حلوين، شوفوا هي شو حلوة، wow unicorn وهي cat كثير حلوة، وهي اللي فوق cat بس شنطه كثير كبيرة. وليكو هون في LOL وفي شو كمان، كلهم حلوين حبيتهم كتير كلهم على فكرة. بلشنا ننزل الشنطات لنتفرج عليهم عن قريب. شوفوا هالشنطة أنا كتير حبيتها بصراحة. wow ليكو هي شو حلوة. طب ليكو شو رأيكم تختاروا معي؟ انتو لو محلي شو كنتوا اخترتوا، واحد أو اثنين أو اللي بإيد دودي الثلاثة؟ خبروني انتو بالكومنتات أي وحدة كنتوا اخترتوا لو انتو محلنا. ليكو هي جربتها دودي شو حلوة وشو مهضومة، wow كتير حبيتها بصراحة، ودودي كمان كتير حبيتها. وكايا ضلت مصرة لحتى تشتري هي كمان شنطة، قال ما بيأثر يا ماما بلبسها على الظهرة. قلت لها يا كيكي مش حتروحي على المدرسة بعد؟ قالت لي ما بيأثر ما بيأثر يا ماما بدي اياها يعني بدي اياها. لبستها ووقفت هيك بالمحل وقالت لي ما بدي اشلحها. نا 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 ليكو شو حلوة طالعة بالشنطة قبرني. خلص يا ماما خدي يا خدي يا ما بيغلى عليك شيء. وتخيلوا نروح على المدرسة بلا قنينة مي، فاخترنا هاي القنينة، شوفوا unicorn مثل الشنطة كثير حلوة كثير حبيتها. قالت لي كيكي وانا كمان يا ماما بدي قنينة لانه بدي اروح على school كمان لاني صرت كبيرة. قلت لها okay يلا خديها. وبلشنا نفتش على lunch box. wow ليكو هال lunch box شو حلو، بس ما لقينا unicorn للاسف، فاشترينا هيدا كان كثير حلو وقلنا ما بيأثر بس نلاقي unicorn بنشتري lunch box ثاني. واحسن ما يضيعوا الاقلام قلنا لازم نجيب plumier او trousse، انتم شو بتسموها ببلدكم هي المقلمه؟ فالمهم قلت لها لدودي هونيك للكبار هولي للصغار يا دودي، يلا اختاري وحده. قعدنا نتفرج عجبها ال shark، قلت لها لا ما انت unicorn يا ماما. فرجعنا اخذنا هاي فيها كل ال colors، قلنا منيحة حلوة. رجعنا رحنا على قسم المقصات، قام قالت لي كيكي وانا يا ماما بدي مقص. قلت لها طيب يا كيكي خدي المقص. قام قالت لي دودي مفكرة حالها هي رايحة على المدرسة. قلت لها ما بيأثر يا ماما ما بعدين حتكبر. جاهزين يا بنات نروح عند بابا ونأجي شو اشترينا اغراض لانه حيكسرنا بس يشوفنا. ومن بعد. بعد ما جبنا كل الاغراض اللي بدنا اياها حطيناهم عند الكاشيرة. يي نسينا المقص بقلب السلة، حطيه حطيه يا دودي. المهم بلشنا نحاسب، وهون دودي وكايا كانوا واقفين قدام هيدا ال stand اللي عليه تعاليق بس كتير حلوين، فيها كل التعاليق وكل الاشكال وكل الالوان. اما قالت لي كيكي ليكي يا ماما هيدا التليفون، قلت لها هيدا مش تليفون، هيدي calculator، هي بيحسبوا عليها 1 plus 1. واخيرا دفعنا وخلصوا الاغراض. يلا يا بنات كل وحده فيكم تحمل كيس وحطوا الفاتورة بقلب الكيس كرمال يشوفها حسن. يلا يا بنات نروح على البيت جاهزين نخبر بابا قديش دفعنا وقديش اشترينا اغراض لحتى ينصدم، لحتى يتعلم تاني مرة ما يقول لدودي ممنوع تشتري اغراض جديدة. يلا فوتوا يا بنات، فوتوا يا ماما، يلا فوتوا. وينك يا حسن؟ بابا بعده نايم. بابا رحنا ورجعنا وبعده نايم. بابا يا بابا بابا فيق، ليك الفاتورة. شو هيدا؟ شو اشترينا كثير اغراض يا بابا. وين كنتوا؟ لا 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 لا، رحنا اشترينا اغراض المدرسة. ليش رجع نام؟ ليش رجع نام يا دودي؟ ما بعرف. خلص تعي بهالوقت اللي هو نايم فيه نحن نعمل unboxing للاغراض ونرجيهم تفاصيلهم. واخيرا زبطتهم كلهم للاغراض من الصغير للكبير. من وين بدنا نبلش؟ بنبلش بالكبير ولا بالصغير؟ بالصغير. okay بالصغير بالصغير. ليكو شو جبنا هون، قصص الاحرف عن قريب، شو حلوين، قد إيه حلوين كتير. وشوفوا التلوين كل الانواع. وهيدول الاقلام هيدي ترند بعتقد، هيدا الشكل هيدا الوجه ترند بعتقد، خبروني اذا ترند او لا. وليكو هالقلم، هيدا القلم كتير حلو، شو رايكم فيه يا بنات؟ حلو. وهيدول المقصات وهول التلوين. يا امي شو عم يتحول بابا ولا نايم؟ ما بعرف. وهون الاقلام وهيدي التلزيق وهيدي البراية ام عيون، عرفتوها اللي عندها عين كبيرة وعين صغيرة، هيدي كمان. وهيدا الدفتر شوفوا شو حلو، هيدول بنشيلهم وبنصير نحطهم هون بيصيروا مثل هي الوردة، كتير cute. هيدول دودي بدها تعملهم لانه هيدا دفتر صح؟ صح. وهون هيدا دفتر الباربي تاعول كيكي اللي جابته. شوفوا كيف بنلبس ال outfit تاعول الباربي. مثلا عندنا هون هي الباربي شالحه كنزتها، بنختار لها كنزه من هون وبنصير نلبسها اياهم. ايه. الفيديو الجاي بدنا نرجيهم شو لبسناها للباربي، okay؟ okay. وهيدا ال lunch box تاعول دودي اللي كتير cute. انت بدك كمان lunch box؟ يا عمي انت مش حتبلش هلا مدرسه، انت السنة الجاي. وهل يا عمي شو بيه هيدا؟ كثير بشنخر، خبروه انه شنخورته كثير عالية. okay المهم جبنا هون كمان الشنطة، هلا بدهم يشوفوا تفاصيل الشنطة لانه ما شافوها بالمحل صح؟ ايه. قديش حبيتها انت لشنطتك؟ انا كثير حبيتها. شوفوا هاي الجورد تاعت كايا اللي جابتها، وهاي تاعت دودي، ليكو عليها princess و unicorn، cute كثير. انا كمان. ايه وانت عليها شو؟ عليها horse صغير حاطط ليونات، بيشبهها لكايا، حاطط ليونات، عامل design لحاله. وهي الشنطة تاعت دودي، تا تا تا. شوفوا unicorn له شعر وعنده جوانح، wow شو cute. خبرونا بال comment انتو شنطتكم شو جبتوها، اي color؟ كثير حلو. وينكم؟ يا امي فاق، يا امي فاق. هيانا هيانا. شو عملتوا؟ شو عملنا؟ اشترينا اغراض ال school يا بابا. لا. يا الله شو بك، كل ما نحكي معه كلمة بيرجع بينام. خلص شكلها هالمرة مطولة نومته. تعالوا نختم الفيديو أنا وياكم. بنحبكم كثير ونشوفكم بالفيديو الجاي. Bye bye.